رواد الفلكلور السنجاري هاشم جلال حجي. فلكلور، سيرة حياة الفنان هورك عباس حسو. الولادة: اسمه الحقيقي هورك عباس حسو المعروف بأبو عباس، وكان يعرف أحيانا باسم أوسمان حسو. ولد في عام 1948 في ناحية شمال سنونة التابعة لقضاء سنجار، وهو من عشيرة الهسكان. اسم والدته كوجر خلف خليل من عشيرة الهسكان. أبو عباس له إخوان اثنان وهما دهار وخرو، وعانى كثيرا في حياته ومنذ طفولته، كما إنه من عائلة فقيرة، وعمل كفلاح لعدة سنوات في ذلك العمر الصغير، وبعد ذلك توجه للغناء في ساحة الفن. وحسب قوله: بدأت الغناء بعمر 12 عاما. الحياة الاجتماعية: المغني هورك عباس حسو لم يلتحق بالدراسة أبدا، لأن المدارس لم تكن موجودة في الخمسينيات من القرن الماضي على الإطلاق في تلك المناطق. وبعد مرور سنوات طويلة بقي بدون دراسة. فتحت مدرسة باسم محو الأمية، وتوجه أبو عباس لكي يتعلم القراءة والكتابة، ودرس لمدة 3 سنوات. وأيضا عمل في أعمال مختلفة أخرى. وتزوج أبو عباس مرتين، المرة الأولى في عام 1958 من ساري غانم آدو من عشيرة الهسكان، وكانت ذريته منها 11، منهم 3 ذكور و8 إناث. وقضي أبو عباس جزء من حياته في مجال الفلح والزراعة بسبب الظروف الاقتصادية القاسية، كما عمل في مجال التصوير لعدة سنوات، وهو كان مصور الحفلات والمناسبات في ذلك الوقت. وبعد ذلك توجه إلى ساحة الفن، وأصبح مغنيا للفلكلور السنجاري. وفي عام 1974 تزوج مرة ثانية من شمي علي عبد الله، وهي أيضا من عشيرة الهسكان، وكانت ذريته منها 4 ذكور و5 إناث. وفي عام 2014 اتجه إلى أقليم كردستان مع عائلته، وبقوا في قضاء زاخو ضمن محافظة دهوك، وسكن في مخيم جمشكو للنازحين. وبعد تحرير سنجار من أيادي الدولة الإسلامية في العراق والشام داعش الإرهابي، عاد أبو عباس مع عائلته مرة أخرى إلى ناحية شمال سنونة في عام 2015، وهم موجودون هناك لحد الساعة. الحياة الفنية: أبو عباس كان تلميذ كل من كتشي عمي والشيخ موسى، وأيضا تلمذ على يد المغني قاسم حسن علي. وهؤلاء المغنيون كانوا يعرفون باسم المدرسة الغنائية الشنغالية. وقد نزل إلى ساحة الفن عام 1960 في قريته القديمة. عندما نزل إلى ساحة الفن كان عمره 12 عاما، وبعد 10 سنوات وسجل أول ألبوم كاسيت له، وذلك في عام 1970. وكذلك شارك وأصبح ضيف للعديد من القنوات والإذاعات في محافظة سليمانية، وسجل العديد من الألبومات الفنية. وخدم الفلكلور السنجاري من خلال صوته الجميل، ويحمل في صدره قرابة 120 أغنية فلكلورية، حيث غنى أبو عباس مع الكثير من الفنانين الفلكلوريين، سواء من الراحلين أو الحالين في ساحة الفن. ومن أكثر الأغاني التي يعشقها المغني أوسمان حسو هي أغنية من أغاني درويش عبدي باسم هيلو لو هيلو.